السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا نشرح لي دو مانيبيولاسيون اللي كنا عملناهم في التي بي د لوبتيك، اللي هما لانترفيرونس د ميكلسون و لي تيت دو ديفراكسيون. نبداو بالانترفيرونس د ميكلسون. شنو كان مطلوب منا شنو كان عندنا في التجربه هذه؟ كانت عندنا ان ميغوار ام 1 اللي هي موبيل، كنا كنحركوها افيك ان ميكرومتر افيس، و ميغوار ام 2 اللي هي فيكس. هنايا سورس ايتوندي دي لازر، من هنا كيخرج ليزر، وهادي ان لام سيباراتريس فيكس، وهنايا ليكرون فين كيبان لنا الشكل ديالنا وكتبان لنا ديك لا فرونش سونترال بريونت. شنو كان مطلوب منا في التجربه هذه؟ في التجربه هذه كان مطلوب منا نحسبوا لوندا مويان و لانسيرتيتود. كيفاش كنا كنحسبوا هذا الشيء هذا؟ بحال اللي قلت لكم قبيلاتي، ميغوار ام 1 اللي هي موبيل عندها واحد ميكرومتر افيس. قبل ما نبداو نحركوا هذا الميكرومتر افيس، الشكل اللي خصو يكون كيبان لنا في الشاشه، لا فرونس سونترال ديالو خصها تكون بريونت. عاد ديك الساعه كنبداو نحركوا في هذا الفيس هذا، وكل ما كنحركوا هذا الفيس، هذيك لا فرونس سونترال كتمشي، كتجي اون اوتر فرونس سونترال، عاود كتمشي وكتجي وحده اخرى، كتمشي وكتجي وحده اخرى، كنبقاو نحسبوا حتى كنوصلوا ل 100. دلتا كا ديالنا في هاد التجربه هي 100، والدلتا او هي القيمه اللي عندنا في الميكرومتر افيس. ديك الساعه كنحسبوا لوندا 1، كنعاودوا التجربه باش نحسبوا لوندا 2، كنعاودوا التجربه مره ثالثه باش نحسبوا لوندا 3. لوندا مويان هي لا سوم دي لوندا سيغ 3، و لانسيرتيتود هي لوندا ماكس موان لوندا ميني، يعني اكبر قيمه جات هنا ناقص اصغر قيمه سيغ 2 ديفيزي بار 2. و ديك الساعه كنعملو هنا لوندا مويان، القيمه د لوندا مويان اللي جاتنا هنا، وهنا كنعملو القيمه ديال لانسيرتيتود. صافي هادشي اللي كان مطلوب منا في التجربه ديال لانترفيرونس د ميكلسون. دابا ندوزو ليتيد دو ديفراكسيون. فهاد ليتيد دو ديفراكسيون كان عندنا la diffraction par un fil fin de largeur B ou diffraction par ouverture circulaire. نبداو بالديفراكسيون par un fil fin de largeur B. فالتجربه هادي كان مطلوب منا نحسبوا لا لارجور بي دي فيل. هادي لا لونغور، وهاد الصغيره هي لا لارجور. كيفاش كنا كنعملو نحسبوها؟ كان عندنا هاد العلاقه دي ال ايتيكال واحد العدد فوا لوندا دي كبيره سور بي. انا خديت 3 حيت عندي هنايا 3 بحال اللي كتشوف، 1 2 3. هادي هي ال ديالي. ال هي هاد لا لونغور هادي كنحسبوها بابي مليمتر. انا خديت 3، نتوما تقدروا تاخذوا 5 مثلا، بحال هنا 1 2 3 4 5. ديك الساعه كتحسبوا هاد لا لارجور هادي، هاد لا لونغور هادي كامله من هنا حتى لهنا، و دي كبيره هي لا ديستونس من هنا حتى السونتر ديال ليكرون. هادي هي دي كبيره من هاد البوان هادي حتى السونتر ديال ليكرون. هي اغلبيه الاستاذ كيعطيها لكم، ولكن حتى اذا ما عطاها لكمش تقدروا تحسبوها. بحال اللي قلت لكم، ال صغيره هي هاد لا لونغور هادي انا خديت، و دي كبيره هي هاد لا ديستونس من هنا لهنا. دابا نقدروا نحسبوا بها، عندنا دي كبيره وعندنا ال صغيره. ندوزو للتجربه الثانيه، ديفراكسيون باغ اون اوفرتور سيركولير دو ديامتر دي بري. فالتجربه هادي كان خصنا نحسبوا ديفراكسيون ديال هاد الزاويه هادي، وكان خصنا نحسبوا دي بريم. كيفاش كنا كنعملو نحسبوا؟ عندنا هاد الزاويه، كيفاش كنا كنحسبوا هاد الزاويه هادي؟ عندنا هاد الزاويه هادي، وعندنا هاد لا ديستونس دي كبيره، وعندنا الشعاع. الشعاع هو هذا صغير هنا كما كيبان هنايا، حيت هاد التجربه هادي عندنا الشعاع صغير بزاف اللي كيبان لنا في ليكرون. ما علينا، عندنا دي كبيره وعندنا الشعاع وعندنا الزاويه، عندنا الزاويه الفا. وكيف ما كتعرفوا بلي طونجون ديال هاد الزاويه هادي كيساوي الشعاع ديفيزي بار دي بار هاد لا ديستونس هادي اللي هي دي كبيره. اذا شنو غتكون كتساوي هاد لونغل دو ديفراكسيون الفا؟ هي ارك طونجون ديال في ديفيزي بار دي كبيره. في هي الشعاع، و دي كبيره هي هاد لا ديستونس هادي بحال اللي قلت. كان مطلوب منا نحسبوا هاد لونغل دو ديفراكسيون، وكان مطلوب منا نحسبوا حتى دي بريم. دي بريم كيفاش كنا كنحسبوها؟ عندنا هاد العلاقه هادي في ايديكالا 1,22 لوندا فوا دي فوا ديفيزي بار 2 فوا ار. هاد 2 فوا ار شنو هي؟ هي دي بريم.
هي هاد الديامتر هذا، ديامتر صغير هذا، وهذا هو اللي مطلوب منا نحسبه. اذا هذه هي دي بريم، شنو غترجع كتساوي؟ هي 1.22 فوا لوندا فوا دي كبيرة سيغ في. هادشي اللي كان مطلوب منا في هاد لي دو مانيبيلاسيون. شكرا على انتباهكم.